السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. هنا إداوتنان، هنا سميتو le refuge. أول مرة نجي ليه، قال لك زوين، يعني الداخل ديالو أكيد باينة غير من برا. هانتوما كتشوفوا المناظر الزوينين. إن شاء الله الرحمن الرحيم يعجبكم هذا الفيديو. هنا كيجيو لهنا، أنا لاحظت كيجيو نصارى بزاف لهاد البلايص ديالنا شوية. الحمد لله انا جيت مع واحد ال groupe، يعني ما عرفاش انا واش كاين هذا الخير، وكاين الحمد لله، يعني كاين ما يتشاف بلادنا، غير الانسان يعرف كيفاش يعني فين يمشي ويسول ويقلب، وراه اكيد غادي يلقى. اللي يسول راه ما يتجلاش. هانتوما كتشوفوا هاد المناظر الزوينين هاد تيداوتنان. هانتوما شوفوا الفوق، منظر زوين بزاف. هاد الديكور هنا، السويرجة، ها الحاج جاسوس. هاد الشلالات، منظر زوين زوين عجبني. كي قلت لكم هاد الخير اول مره، وان شاء الله الرحمن الرحيم ما تكونش اخر مره. كاينه الموسيقى لداخل، نصور لكم غير شوية غير شويه، اللهم شوية ولا والو كاع. يا ربي لقاكم هذا الفيديو بخير وعلى خير. ها انتم جينا نجيبو دوره، نضلو هنا ونمشي بحالنا، ولكن بصراحة كاين ما يتشاف. يا ربي تبارك وتعالى تكونوا بخير وعلى خير، وما تنساوش تشجعوني المزيد المزيد. انا تنوريكم هذا الشيء باش تعرفوا المغرب راه فيه ما يتشاف. بعض المرات بلادنا ما كنعرفوش راه يعني فيها هاد المسائل هادو، فهمتوني؟ يعني كنمشيو بلا نفكر برا، نمشيو للخارج، راه عندنا في المغرب ما يتشاف. يمكن انا كنقول احسن من الخارج والله. هانتوما هنا السطح فيه القهوه، تنصورها لكم بوحدها. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.